اهلا بيكم. ده منظر البوسيت من على السطوح، وبنوريكم قد ايه منظر رائع من فوق المبنى، وحاجة فوق الروعة، وبيطل على الشواطئ كلها طبعا. يعني احنا متميزين بالخصوصية، والبحر ممتع، وكل حاجة حلوة في مرسى مطروح. دي نظرة سريعة كده لحضراتكم من أعلى المبنى، ومنظر البحر اللي زي ما انتوا هتشوفوه دلوقتي.